السلام عليكم الإخوة الأخوات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جبت لكم هذا السيرو اللي هو توكوف بالنسبة للسعال الجاف. كما كتشوفوا معايا راه سون سكر، يعني يستعملوه الناس اللي ديابيتيك اللي عندهم السكر. هذا السيرو هذا بالنسبة ممكن ياخدوه الكبار والأطفال فوق 6 سنين، يعني من 6 سنين الفوق. وبالنسبة للمرأة الحاملة ما يمكنش تاخدو. كذلك الناس اللي عندهم حساسية ضد الفريكتوز. كما يمكن أن يسبب النعاس، لذا يجب اتخاذ الاحتياطات اللازمة عند القيادة. بالنسبة للناس اللي كيخدموا ولا كيخدموا في السياقة ولا ممكن يجي لهم النعاس. بالنسبة بالنسبة للأطفال من 6 سنين حتى ل 12 عام، يعني كياخدوا 2 معالق صغار 3 مرات في اليوم. وأما الأطفال من 12 حتى ل 16 سنة 3 معالق صغار 3 مرات في اليوم. ومن 16 سنة الفوق 3 معالق صغيرة 4 مرات في اليوم. والأعراض الغير المرغوب فيها، إلى خديتي واحد الجرعة اللي هي فتي الجرعة اللي المعتاد اتخاذها، يعني راه الموصى بها، يعني كيسبب في النعاس والغثيان والقيء والإسهال والدوخة وانخفاض ضغط الدم. هذا المشروب هذا كما قلت لكم راه بدون سكر، ممكن يستعملوه الناس اللي ديابيتيك. و راه فيه 200 ايميل، والثمن ديالو كيدير 34 درهم و50 فرنك. هادشي اللي كاين فيما يخص هذا الفيديو. وما تنساوش الاخوان الاخوات، ما تنساوش تضغطوا على زر الاشتراك وديروا جيم وبارطاج، وهذا فضلا. والسلام عليكم، الى فيديو قادم ان شاء الله. دمتم في رعاية الله، والسلام عليكم.